السلام عليكم. انا هدى عبد الحليم ودي قناتي على اليوتيوب. لو اول مره بتشوفوني ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا جرس التنبيهات عشان يوصلكم اشعار باي وصفه انا بنزلها. النهارده هنعمل مع بعض خلية النحل. زي ما انتم شايفين شكل حلو جدا يعني. هنعملها بشكل حلو جدا يعني زي ما انتم شايفين. انا مش عاملاها بشكل خلية النحل، عاملاها على شكل هلال كده بمناسبة رمضان. زي ما انتم شايفين حلوة جدا يعني. واللي فضل معايا من العجينة عملته بالشكل ده، ما حبيتش ان انا الزقهم في بعض، يعني حبيت ان انا افرقهم عن بعض وازينهم بالشكل اللي انتم شايفينه ده. هتعجبكم جدا ما شاء الله. طعم حلو جدا جميلة. انا حشيتها بشوكولاتة. هنا انتم ممكن تقدروا ان انتوا تحشوها باي حاجة تانية، جبنة، اي حاجة اللي يخطر على بالكم تقدروا تحشوا بيها. هنبدأ بالطريقة دلوقتي. معايا كوباية من الحليب الدافي، معلقة من الخميرة، معلقة كبيرة. هنقلبهم كويس كده، نخلط المكونات ببعضها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. 3 ل4 معالق من السكر كبار. هنقلبهم كويس كده برضو لغاية ما السكر يبدأ يدوب بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. ربع كوباية من الزيت، زيت نباتي، زيت عباد الشمس المتوفر عندكم. هنقلبهم برضو كويس كده. معايا بيضة هنا زي ما انتوا شايفين. هنقلب كويس كده لغاية ما البيض يبدأ يدوب وبرضو السكر يدوب وكله يدوب في بعضه كده. معايا هنا نص معلقة صغيرة ملح ومعلقة صغيرة حليب بودر ومعلقة صغيرة ومعلقة صغيرة من الفانيليا. هنقلبهم بقى كويس بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هنخلط المكونات ببعضها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. معانا 3 كوبايات الا ربع من الدقيق، انا نخلاهم برضو عشان ما يبقاش فيهم اي تكتلات. هنزلهم على مرحلتين. هنزل اول مرة اهو، اول مرحلة يعني هقسمهم لكميتين. هنزل اول كمية وتاني كمية بس مقلب دول الاول. هقلبهم بالشكل ده بالمعلقة كده، وبعد يعني هنستخدم ايدينا بس بعدين. بالمعلقة كده بس بالراحة بالشكل ده اهو. اتخلطوا بقى. هنزل باقي الكمية كده خلاص بالشكل ده. هقلب برضو بالمعلقة كده لغاية ما الخليط يمسك نفسه شوية. بعد كده هبدأ بقى ان اعجن بايدي بس مش دلوقتي اهو. هبدأ بقى اعجن بايدي بالشكل ده. لازم يكون جنبي زيت يعني ان انا اعص ايدي منه عشان برضو ايدي ما تلزقش قوي، العجين ما يلزقش في ايدي قوي يعني. هو كده كده هيلزق بس برضو يعني اما تفضلي تضربي فيه اللي هو يعني تعجني فيه هتلاقيه بقى يعني ما شاء الله بدأ ان هو يعني يتلم كده وما يلزقش في ايدك، بس لازم يكون جنبك زيت برضو بالشكل اللي انت شايفينه ده اهو. هو لسه بيلزق يعني، بس واحدة واحدة كده. هنفضل نضرب فيهم لمدة 10 دقايق. العجينة هتتلم معاكم بالشكل الجميل اللي انتوا شايفينه ده. ما شاء الله والله يا جماعة الصحن يعني رجع نضيف من الأول تاني. ال- العجينة دي حلوة قوي زي ما انتوا شايفين يعني. الدقيق اتلم لوحده كده ما شاء الله. تفضلوا تعجنوا فيها بالشكل ده ما شاء الله. ما فيش ولا يعني شعر الدقيق في الطبق ما شاء الله. كله كده اتلم في العجينة يعني. حلوة جدا زي ما انتوا شايفين. تقعدوا تعجنوا فيها بالشكل ده. هكورها بقى كورة كده، مش لازم يعني عادي، انا قلت يعني اكورها كده بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بعد كده هفردها كده في الطبق وبعدين هنغطيها بقى ونسيبها تخمر بقى براحتها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده اهو. ده ضغطة كده اهو. غطيتها بالشكل ده وبعد كده هغطيها بأي فوطة، اي حاجة يعني لغاية ما تخمر بقى. بعد ما خمرت بقى هقعد اعجن فيها شوية كده لغاية ما اطلع الهواء اللي فيها يعني بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. ما شاء الله العجينة حلوة جدا يا جماعة والله بجد جميلة جدا اهو. انا جبت صينية الفرن يعني دهنتها وحطيت عليها ورق زبدة بالشكل ده. وجبت طبق عشان اعمل شكل الهلال اللي انت شفتوه في الاول ده. هحطه بالشكل اللي انت شايفينه ده. انا هحشي بشوكولاتة، انتوا ممكن تقدروا تحشوا باي حاجة
يعني زي ما قلت لكم ممكن تقدروا تحشوا بجبنة، يعني عايزين شوكولاتة، اي اللي انتوا بتحبوه تقدروا تحشوا بيه. ما فيش اي مشاكل، يعني هو العجينة حلوة مع اي حاجة. ممكن برضو تعملوها سادة كده وتحطوا على بعد ما تطلع من الفرن كده تحطوا على الوش كده حليب محلى مكثف او شوكولاتة كده او عسل، هتعجبكم جدا مع اي حاجة. هناخد حتة صغيرة بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، يعني لو جبنة او شوكولاتة نكون مقطعينها مكعبات بالشكل ده، ونبدأ نقفل بالراحة كده بالراحة. ما فيش اسهل من كده والله، حلوة جدا يعني. اهو بالشكل اللي انتوا شايفينه ده اهو. نكورها بقى كده، نبدأ بقى ان احنا نرص حوالين الطبق كده اهو بالشكل ده. اهو نبدأ نرص بالشكل ده. خلصنا اول صف، بقى هنبدأ في الصف اللي هو التاني عشان يدينا شكل الهلال الحلو اللي انتوا شفتوه في الاول ده اهو بالشكل ده. هنبدأ بقى في الصف التاني بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. ما شاء الله حلوة جدا كده. احنا خلصنا مهمة الطبق، خلص انتهت، فبالتالي ان احنا شيلناه دلوقتي اهو. هنبدأ نظبطهم كده. انا لقيت المكان ده فاضي محتاج واحدة عشان يبقى الهلال متساوي كده، فقلت احط فيه واحدة اهو بالشكل ده. حلو جدا يا جماعة، حلو قوي ما شاء الله. مش هقدر اقول لكم بعد ما تستوي بقى الشكل هيبقى عامل ازاي. انا غطيتها بالشكل ده عشان تخمر، واللي فضل معايا عملته بالشكل ده. ما حبيتش ان انا الزقهم في بعض زي ما قلت في اول الفيديو، حبيت ان انا ابعدهم عن بعض كده، اعمل شكل انا عايزه ازينهم بيه كده اهو. بعد ما خمروا بقى هدخلهم الفرن على درجه حراره 200 من فوق وتحت. درجه حراره 200 من فوق وتحت، يعني هتقعد في الفرن من 30 ل40 دقيقه. قبل ما تطلع من الفرن ب10 دقايق هنبقى هندهنها بنفس الخليط ده تاني. قبل ما تطلع زي انا باكد اهو، قبل ما تطلع من الفرن ب10 دقايق هنطلعها من الفرن، ندهنها بخليط البيض اللي انتوا شايفينه ده. اللي انا بدهن بيه ده خليط البيض واللبن والزيت. هو صفار بيضة و4 معالق من اللبن ومعلقتين زيت، هندهن بيه كده زي ما انتوا شايفين وندخلها الفرن. هندخلها الفرن زي ما قلت قبل ما تطلع من الفرن ب10 دقايق، هندهنها بنفس الخليط ده عشان تبقى معاكم لونها حلو كده، وهزين بسمسم كده. الخطوة بتاع ان انتوا قبل ما تطلع من الفرن ب10 دقايق تدهنوها بخليط البيض ده تاني، يعني هتخلي كده الهلال لونه حلو كده. وما شاء الله يعني هتبقى لونها حلو جدا، هتشوفوا في الاخر ان هي تعجبكم جدا. انا باكد درجة الحرارة تاني، درجة حرارة 200. الفرن شغال من فوق وتحت. هتقعد في الفرن من 40 ل50 دقيقة، او من 30 ل40 على حسب درجة حرارة الفرن اللي عندكم اهو بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. حلو جدا يا جماعة. انا ده زينته، معرفش الكاميرا ما كانتش شغاله، بس انا هزين الهلال بنفس الشكل ده. بس الفرق بين ده وده ان ده انا مفرقاهم عن بعض، والهلال لازق في بعضه بالشكل ده. هو لازم يكون لازق في بعضه طبعا يعني. المهم انا هزين فستق مطحون. جوز الهند لو مش متوفر عندكم الفستق طبعا اكيد لا، براحتكم يعني، عشان انا عارفه برضو ان هو غالي، فبالتالي مش هيجبركم ان انتوا تزينوا بيه اي حاجه. مش هيفرق يعني في الطعم، هي في الاخر برضو طعمها حلو جدا. زي انت اهو بالجوز الهندي الاول، بعد كده الفستق المطحون. ان شاء الله حلو جدا. الشكل برضو جميل جدا يا جماعة، زي ما انتم شايفين اللون حلو ازاي. اللون طلع حلو كده عشان انا قلت لكم ان انتوا قبل ما تطلع من الفرن ب10 دقايق تدهنوها بخليط البيض والحليب والزيت ده عشان يديها اللون الحلو اللي انتوا شايفينه ده. وهزين ورد مجفف بيديها برضو شكل حلو جدا. ما شاء الله زي ما انتم شايفين
جميلة جدا، مش قادرة احكي لكم على جمالها ولا طعمها، يعني حلوة جدا ما شاء الله يا جماعة. انتوا زي ما شفتوا سهلة جدا، العجينة ما بتاخدش اي وقت خالص يعني، وحلوة جدا برضو يعني بتقرصوها بسرعة وبتحشوها باللي انتوا عايزينه بسرعة برضو ما شاء الله، ما بتاخدش وقت. هتعجبكم جدا يعني، ان شاء الله هتجربوا الوصفة وتعتمدوها وهتعجبكم جدا بإذن الله. انا كده خلصتها زي ما انتوا شايفين، حلوة قوي، شكل الهلال حلو جدا. انا قلت ان انا يعني مش عايزة اعمله، يعني كله بيعمل خليط نحل اللي هو دائرة كده وبيلزقهم في بعض كده اللي هو ايه، يعني حاجات تقليدية كده. فانا قلت ان انا اعمل على شكل هلال برضو بمناسبة ان احنا داخلين على رمضان برضو، حلو جدا. فما حبيتش ان انا اعمل الطرق التقليدية اللي كله بيعملها دي، فانا شكل الهلال يعني عجبني جدا فانا قلت اعمله. زي ما انتوا شايفين حلوة جدا، اتمنى من كل قلبي انتوا تجربوا الوصفة، ومتنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا جرس التنبيهات عشان يوصلكم اشعار بأي وصفة انا بنزلها، ولايك وشير بإذن الله لو عجبكم الفيديو. هسيبكم تستمتعوا مع القمر اللي انا عملته ده، يا بإذن الله يعجبكم وتجربوا الوصفة وتعتمدوها بإذن الله.